حتى السرعة هناك فوق. لا باشا يا ربك يا جدعان. باين عليك بدوي، شو بدنا نعمل؟ انا مشهور بالبدله والغيره. داعش ترحب بكم. جيتك جيتك قاعد الرشاشات بالسجور يسمعهم يسمعهم. شو بده يعملوا؟ يسمعهم. ليه؟ لانهم كفره الدواعش. الله يلعنهم. ونحن رجال بشار الاسد، وين ما يحب بشار الاسد اديكم. يا يا بشار. هدول جوا هدول داعش.